خوت، السلام عليكم، نحبكم بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن. اللي جبنا لكم فيديو جديد، هذا بتاريخ 17 شهر 12 2025. معنا الفلاح، الله يجيب له السهلة والتيسير، عنده هذا الحولي هذا sortie. هذا يكون فيديو على هذا الحولي هذا. فلاح، الله يجيب التيسير. امين اخويا. شحال الثمن ديالو اخي؟ هذا 3200. 3000 200 درهم. و200، 3200 درهم. شي حاجة جوده، صرديه، الثوب ديالو شي حاجة جوده، qualité. واخا، عطينا النمرة ديالك الفلاح. 06. 06. 24. 24. 44. 44. 05. 05. 32. 32. هذه هي النمرة الفلاح، عندهم ناس السلالات الصرديه، الا بغيتوا تتصلوا بها الخوت. الله يجيب لكم السهلة والتيسير. تطوان ترحب بكم. مرحبا. وتحية المغاربة كاملين اللي داخل الوطن وخارج الوطن. بيبا، الله يجيب السهله.